اللهم إنا نستعين بك ونستغفرك ونتوب إليك من جميع الذنوب والخطايا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعي به أجبت يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. يا حي يا قيوم كن لي جارا من كل شيطان رجيم. يا حي يا قيوم كن لي جارا من كل مارد لئيم. يا حي يا قيوم كن لي جارا من كل شيطان مارد. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم إني أسألك مسألة المحتاجين إليك يا سميع الدعاء ويا رافع البلاء ويا مجيب الدعاء ويا كاشف الكربات يا رب العالمين. لا حول لي ولا قوة إلا بك يا قوي يا متين. لا حول لي ولا قوة إلا بك يا قوي يا متين. لا حول لي ولا قوة إلا بك يا قوي يا متين. لا حول لي ولا قوة إلا بك يا قوي يا متين. لا حول لي ولا قوة إلا بك يا قوي يا متين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم إني أطرق بابك فلا تردني خائب. اللهم إنا نطرق بابك فلا تردنا خائبين. اللهم إنا نطرق بابك فلا تردنا خائبين. اللهم لا حول لنا ولا قوة إلا بك يا قوي يا متين. اللهم لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك يا رب العالمين. اللهم لا حول لي ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أنت عبدي وأنت نصيري بك أجول وبك أكون وبك أقاتل. اللهم أنت عبدي وأنت نصيري بك أجول وبك أكون وبك أقاتل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الرب من العباد. حسبي الخالق من المخلوق. حسبي الرازق من المرزوق. حسبي الله وحسبي. حسبي الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. حسبي الله وكفى. سمع الله لمن دعا وليس وراء الله مرمى. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
أعوذ بوجهك العظيم الذي لا شيء أعظم منه بكلماتك التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر وبأسمائك الحسنى كلها ما علمت منها وما لم أعلم من شر ما خلق وذرى وبرى ومن شر ذي شر لا أطيق شره ومن شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيته إن ربي على صراط مستقيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. تحصنت بالله الذي لا إله إلا هو إلهي وإله كل شيء. تحصنت بالله الذي لا إله إلا هو إلهي وإله كل شيء واعتصمت بربي ورب كل شيء وتوكلت على الحي الذي لا يموت واستدفعت الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله واستدفعت الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله واستدفعت الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الرب من العباد. حسبي الخالق من المخلوق. حسبي الرازق من المرزوق. حسبي الله وحسبي. حسبي الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. حسبي الله وكفى. سمع الله لمن دعا. سمع الله لمن دعا. ليس وراء الله مرمى. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله الذي ليس منه شيء ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام وبسلطان الله المنيع. نحتجب بأسماء الحسنى كل عائدا من الأبالسة ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن أو مسر ومن شر ما يكمن بالليل ويخرج بالنهار أو يكمن بالنهار ويخرج بالليل ومن شر ما خلق وذرى وبرى ومن شر إبليس وجنوده ومن شر إبليس وجنوده ومن شر شياطين الجن ومن شر شياطين الجن ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. أعوذ بالله مما استعاذ به موسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى من شر ما خلق وذرى وبرى ومن شر إبليس وجنوده ومن شر ما يتقى. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة رب كل شيء ومليكه أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه ونقترف على نفسه سوءا أو أجره إلى مسلم. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم بك أستعين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. أعوذ بالله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني
وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت وأبو لك بنعمتك عني وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني أعوذ بكلماتك التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وذرى وبرى ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما دعا في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين. وأعوذ بك ربي أن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين. وأعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم إني أعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المأثم والمغرم. اللهم لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك سبحانك وبحمدك. اللهم إني أعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المأثم والمغرم. اللهم لا يهزم جندك ولا يخلق وعدك سبحانك وبحمدك سبحانك وبحمدك. آمنت بالله العلي العظيم وحده وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى التي لا انفصام لها والله سميع عليم. حسبي الله وكفى. سمع الله لمن دعا. سمع الله لمن دعا. ليس وراء الله منتهى. حسبي الله وكفى. حسبي الله وكفى. سمع الله لمن دعا. ليس وراء الله منتهى. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وشفاء لنا من كل سقم ومرض وداع وبلاء. اللهم اجعل الشفاء من كل ساحر يا رب العالمين. اللهم اجعل الشفاء من سحر ساحر يا رب العالمين. اللهم اجعل الشفاء من عين حاسدة تمنى زوال نعمة يا رب العالمين. اللهم اغسل لي أثر عين أصابنا في قوتنا في جسدنا في مالنا في أهلنا وفي أعياننا وأولادنا يا رب العالمين. اللهم يا رب العالمين اجعل هذا القرآن العظيم. اللهم اجعل هذا القرآن الكريم شفاء لنا من كل الأسقام ومن كل الأمراض ومن كل الأوجاع. اللهم اجعله شفاء من الحسد والعين والسحر يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنك قلت وقولك الحق وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. اللهم إنك قلت وقولك الحق يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. اللهم إنك قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم إنك قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. ادعوني أستجب لكم. اللهم إننا ندعوك ليلا ونهارا. اللهم عافنا من كل الأمراض والأسقام والأوجاع والآلام. اللهم اجعل هذا القرآن ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم اجعله شفاء لنا يا رب العالمين.
اللهم اجعل شفاء لنا يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله يقي نفسي من أذية شياطين الجن والإنس. بسم الله يقي نفسي. بسم الله يقي نفسي من كل داء يؤذيني. بسم الله يقي نفسي من كل بلاء يؤذيني. بسم الله يقي نفسي من كل شقاء يشقيني. بسم الله يقي نفسي من كل نفس أو عين حاقد أو عين حاسد. بسم الله يقي نفسي من شر كل نفس أو سحر ساحر أو عمل عامل. بسم الله يقي نفسي من كل نفس أو مكر ماكر أو كيد كائد. بسم الله يقي نفسي من شر النفاثات في العقد. بسم الله يقي نفسي من شر النفاثات في العقد. بسم الله يقي نفسي من شر النفاثات في العقد. بسم الله يقي نفسي من شر حاقد إذا حقد. بسم الله يقي نفسي من شر حاسد إذا حسد. بسم الله يقي نفسي من شر حاسد إذا حسد. بسم الله يقي نفسي من شر حاسد إذا حسد. بسم الله يقي نفسي من ساحر إذا سحر. بسم الله يقي نفسي من ساحر إذا جدد السحر. بسم الله يقي نفسي من ساحر إذا جدد السحر. بسم الله يقي نفسي من ساحر إذا سحر. بسم الله يقي نفسي من ساحر إذا سحر. بسم الله يقي نفسي من ساحر إذا سحر. بسم الله يقي نفسي من شر عامل إذا عمل. بسم الله يقي نفسي من شر عامل إذا عمل. بسم الله يقي نفسي من شر عامل إذا عمل. بسم الله يقي نفسي من شر عامل إذا عمل. بسم الله. بسم الله والله يرعاني والله يكفيني. بسم الله يقي نفسي والله يرعاني والله يكفيني. بسم الله يرقي نفسي والله يشفيني والله يعافيني. بسم الله يرقي نفسي والله ينجيني والله يقويني. بسم الله يرقي نفسي والله ينجيني والله يقويني. بسم الله يرقي نفسي والله ينصرني والله يسترني. بسم الله يرقي نفسي والله ينصرني والله يسترني. بسم الله يرقي نفسي والله يجبرني والله يرزقني. بسم الله. بسم الله والله يغيثني والله يجبرني والله يجبرني والله يجبرني. بسم الله يقي نفسي والله يعينني والله يعينني. بسم الله يقي نفسي والله يعصمني. بسم الله يقي نفسي والله يعصمني والله يحصنني. بسم الله والله يحفظني والله يحرسني والله يحميني والله يحميني والله يحرسني والله يحميني. بسم الله. بسم الله. بسم الله ما أعظمه. بسم الله يقي نفسي من كل ساحر أو عين حاسدة الله يحميني ويشفيني. أعوذ بكلمات الله التامات. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من غضبه وعباده وشر عباده ومن همزات الشياطين. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من غضبه وشر عباده ومن همزات ونزغات الشياطين ونزغات الشياطين. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الفقر إلا إليك ومن الذل إلا لك ومن الخوف إلا منك ومن اللجوء إلا إليك. وأعوذ بك أن أقول زورا وأغرسي فجورا وأكون بك مغرورا. وأعوذ بك من شماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحضرون. أعوذ بالله العلي العظيم من شر الحاقدين والحاسدين والساحرين والشياطين
والآباء. أعوذ بالله العلي العظيم من شتات الأمر ووساوس الصدر ومن شرور العقل ومن فتنة المحيا والممات. أعوذ بالله العظيم من شر ما عملت ومن شر ما عملت. اللهم إني أعوذ بك يا رب العالمين. أعوذ بوجه الله العظيم الذي لا شيء أعظم منه، بعزة الله التي لا ترام ولا تضام، وبسلطان الله المنيع نحتجب. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا قادر. وأعوذ بأسماء الله الحسنى وأعوذ بأسماء الله العظمى من غضب وعقاب ومن شر عباده ومن شر إبليس وجنوده ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر معلن ومسر ومن شر ما يظهر بالنهار ويكمن بالليل ومن شر ما يكمن بالنهار ويظهر بالليل ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرى في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر كل ذي شر لا أطيق شره ومن شر كل ذي شر لا أطيق شره ومن شر كل ذي شر لا أطيق شره ومن شر كل دابة الله آخذ بناصيتها ومن شر الأشرار وشر الأخبار وشر الأمراض. إن ربي على صراط مستقيم. اللهم إني أعوذ بنور وجهك الكريم الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن ينزل به سخطك أو يحل علي غضبك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بعزة الله وعظمته وقدرته. أعوذ بعزة الله وعظمته وقدرته وقوته وسلطانه وجبروته من شر إبليس وجنوده ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن ومسر ومن شر ما يظهر بالليل ويكمن بالنهار ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم من شياطين الجن من الشيطان الرجيم من شياطين الجن والإنس. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا يا رب العالمين. اللهم بك نستعين لا حول لي ولا قوة إلا بك يا قوي يا متين يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.